يا صباح الفل. في سؤال بسأله لنفسي دايما لما بلاقي حاجة مكتوب عليها تأسست منذ عام كذا، وهو ازاي قدروا يستمروا كل الوقت ده؟ ازاي واحد زي عمرو دياب قدر يستمر في القمة كل السنين دي؟ وايه الفرق بينه وبين نجوم كتير طلعوا كام سنة وبعد كده اختفوا؟ وعلى مستوى تاني ازاي فلان صاحبي قادر يستمر في تمريناته وقراياته وفي نظام اكله الصحي كل الفترة دي، وانا كل ما ابدأ ما بكملش؟ الفرق بين دول ودول. وبعد تفكير عميق وشوية بحث وصلت لمعادلة الملل، الشغف، الاستمرارية، واللي جاوبت على كل التساؤلات بتاعتي تقريبا. عشان كده قررت اشاركها معاكم. انا نادي، ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. في البداية عاوز اقولك ان موضوع الحلقة دي اتحدد بناء على طلب اكتر من حد منكم من خلال التعليقات، فانت كمان لو عندك موضوع حابب نتكلم فيه ممكن تكتبه لنا في كومنت تحت اي فيديو، واحنا هنضيفه لقائمة الموضوعات وهنحاول نقدمه في اقرب وقت. كلنا متفقين تقريبا على ان كل الشخصيات اللي قدرت تنجح كان عندهم روتين يومي ملتزمين بيه، وبسبب استمرارهم في الالتزام بالنظام ده قدروا يوصلوا للنجاح اللي هم فيه. الابطال الاولمبيين مثلا كان المشترك ما بينهم انهم ملتزمين دايما بنظام تمرينات وتغذية، ومع الاستمرارية في النظام ده قدروا يكونوا ابطال. عمرو دياب مستمر في القمه لانه ماشي على نفس النظام اللي نجحه في بدايته، وهو انه يقدم اكبر عدد ممكن من الالبومات خلال السنه الواحده، ده غير طبعا روتين اختيار الاغاني والتسجيل وغيرها من الحاجات اللي احنا مش عارفينها. صلاح وصل للمستوى اللي هو فيه ده بسبب روتينه الصباحي وروتينه في الجيم والتدريبات اللي بيعملها عموما. وان كان كل واحد من الامثله اللي قلتها دي عنده نظام مختلف عن التاني، لكن المشترك ما بينهم هو الاستمرار في الالتزام بالروتين لفترات طويله ان ما كانش طول عمرهم. واعتقد ان ده الفرق الكبير ما بين الشخص الناجح والشخص اللي لسه ما حققش النجاح. فكلنا من السهل انه يكون عندنا روتين او نظام، لكن الناجحين مننا هم اللي بيستمروا في الالتزام بالنظام ده. وهنا نروح للسؤال الاساسي ومحور حلقة النهارده، وهو ازاي يكون عندي الاستمرارية؟ وفي الحقيقة في سببين من اسباب عدم الاستمرارية. اول سبب هو ان ممكن اكون بحط لنفسي نظام صعب تطبيقه، وبالتالي بوصل لمرحلة معينة مش بقدر اكمله. ولو انا عاوز استمر في نظام لاطول فترة ممكنة يبقى لازم النظام ده يكون سهل تطبيقه. والموضوع ده اتكلمنا عنه في حلقة ذا كومباوند افكت وحلقة العادات الذرية، وبقى اشوفهم لانهم مهمين جدا. طيب معنى كده لو انا حطيت نظام سهل هيكون عندي استمرارية؟ في الحقيقة لا برضه، علشان هيجي السبب التاني واكبر عائق بيمنعك من الاستمرارية، وهو الملل. فالتهديد الاكبر لاي نجاح هو الملل، لانك بمجرد ما بتحط نظام او روتين يوصلك لهدفك، بعد شوية النظام ده هيبطل يسعدك، او حماس البدايات يبتدي ينتهي وتبتدي تحس بالملل. ومع زيادة الشعور بالملل تبتدي تدور على نظام تاني او حاجات تانية تعملها، وهنا بتدخل جوه دايرة ملهاش نهاية. تحط نظام اكل معين وتلتزم بيه لفترة، وبعد شوية تحس بالملل وتبتدي تشكك في النتائج وتغير النظام، وهكذا. وبكده نكون حطينا ايدينا على المشكلة الكبيرة اللي بتمنعنا من الاستمرارية، وهي الملل. وفاضل نتعلم ازاي نتعامل مع الملل. ولو خدت بالك انا قلت نتعامل مع الملل، ما قلتش نقتله او نتخلص منه، لان مفيش حد على وجه الكرة الارضية مهما كان ناجح مش بيعدي بفترات ملل. فشعور الملل ده عامل زي كلب شرس بيقف في طريقنا وبيمنعنا ان احنا نكمل او نستمر. ومعظم الناس بتتعامل معاه بطريقتين. الطريقة الاولى وهو انه لو وقف في طريقك سيب له الشارع وتمشي وتروح تعدي من شارع تاني، وده تقريبا اللي بيعمله معظم الناس لما بيكونوا ملتزمين بنظام وروتين معين، وفجأة يظهر لهم كلب الملل فيبدأوا يدوروا على طرق تانية ويسيبوا طريقهم وروتينهم. والحل التاني هي انك تجيب عصاية او حجر وتبتدي حرب مع كلب الملل. والحل ده بيلجأ له الناس اللي بيكونوا فاكرين ان كل حاجة لازم تتعمل بالشغف، فبيقعدوا يستنوا لغاية ما يلاقوا عصاية او حجر الشغف تكون معاهم علشان يهجموا بيها على كلب الملل. لكن للأسف مفيش حد طول الوقت بيكون عنده الشغف والحماس، وبالتالي الطريقة دي بتنتهي بعضة من كلب الملل بتمنعنا من الاستمرارية. وفي الحقيقة الطريقتين دول مش أفضل حاجة تتعامل بيهم مع الملل، لأنهم في الآخر بينتهوا بالفشل. طب حلو الكلام، بس إيه هي أفضل طريقة للتعامل مع الملل؟ لاحظ إن أسئلتك كتر بس هجاوبك. واحد من المدربين الكبار اللي كان عنده خبرة طويلة في تدريب عدد كبير من الأبطال الأولمبيين سألوه إيه اللي بيفرق ما بين الأبطال والناس العاديين؟ قال إن الفرق الكبير إن الأبطال دول كان عندهم القدرة على التغلب على مشاعر الملل، واللي كانت بتجيلهم بسبب تكرار التدريبات كل يوم، وباستمرارهم رغم وجود الملل قدروا ينجحوا في الآخر ويكونوا أبطال. وبصراحة إجابة المدرب دي صدمت ناس كتير، كانوا فاكرين إن الأبطال والناجحين عندهم دايما شغف وحماس وان ده اللي بيخليهم يستمروا، لكن في الحقيقة هم زيهم زيك بالظبط بيحسوا بالملل، لكن بيختلفوا عني وعنك في انهم بيستمروا رغم وجود الملل ده. ما هربوش ولا غيروا التدريبات اللي بيعملوها، ولا كانوا بيستنوا لغاية لما تجيلهم عصاية الشغف، لا دول اتعاملوا مع الملل عادي
واستمروا، عرفوا يتعاملوا مع كلب الملل ويروضوه ويعدوا منه، لان ببساطة ما عندهمش رفاهية تغيير الطريق او انتظار الشغف، وعارفين ومتأكدين ان اي طريقة تانية مش هتوصلهم لأهداف، وفاهمين حاجة مهمة جدا، وهي ان الاستمرارية هي انك تفضل تعمل الحاجات المفيدة على الرغم من انها مملة. لكن للأسف معظمنا متدلع شوية في الموضوع ده، واول ما نحس بالملل من الحاجات المفيدة اللي بنعملها نجري بسرعة وندور على حاجة تخرجنا منها، خصوصا في الحاجات المهمة والغير عاجلة واللي اتكلمنا عنها قبل كده في حلقة إدارة الوقت، لأن مهام الشغل والدراسة مهما كانت مملة لكننا بنكون مضطرين نعملها، وبالتالي مش بيكون موجود موضوع الدلع ده، عكس مهام تانية مهمة برضو زي القراية والرياضة وأي أنظمة غذائية احنا ماشيين عليها، واللي بمجرد ما بنحس فيها بملل بنسيبها عادي. فالفكرة هنا انك تكون واخد قرار انك تستمر رغم وجود الملل، وما تفكرش ابدا انك تغير روتينك او تاجله، زي بالظبط كل الناس الناجحه واللي اسست شركات كبيره واللي ما زالوا ملتزمين بروتينهم اليومي بكل تفاصيله لعشرات السنين، على الرغم من انه ممكن يكون روتين ممل جدا لكنهم عارفين انه سبب في نجاحهم. فخليك عارف ان الملل هو الثمن اللي بتدفعه في مقابل النجاح اللي انت عاوزه، وان احيانا انتظار الشغف والحماس بيكون اكبر عائق في طريق الاستمرارية. أخيرا أتمنى تكون فكرة النهاردة ضافت لك حاجة جديدة، ولو ده حصل فعلا ساعدنا في نشرها من خلال مشاركة الحلقة على السوشيال ميديا. كمان اتأكد انك مشترك في القناة ومفعل النوتيفيكيشن، وما تنساش شعارنا اليوم أفضل من الأمس وغدا سيكون الأفضل. صباحك فل، واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.